السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في حلقة جديدة من دورة الأجهزة الدقيقة. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن المرسل. ترانسميتر. ترانسميتر هو جهاز يحول المتغير الفيزيائي إلى إشارة خارج كهربائية من 4 إلى 20 ملي أمبير، أو إشارة هوائية من 3 إلى 15 بي اس اي، وذلك للتمييز بين صفر الجهاز وانقطاع مصدر التغذية. فكرة عمل المرسل: عندما يتم تطبيق ضغط على هذه الرقاقة يحدث انفعال، بمعنى يميل الطول الكلي للزيادة، مما يتسبب بتغيير قيمة المقاومة بقيمة تتناسب مع مقدار الضغط المطبق. وباستخدام قنطرة ويتستون يتم قياس التغيير في المقاومة، ويتم تحويل عدم الاتزان في القنطرة إلى إشارة 4 إلى 20 ملي أمبير. ومعانا بعض المصطلحات الهامة. زيرو lower range value هو أدنى قيمة للخرج ويساوي 4 ملي أمبير أو 3 بي اس اي. سبان upper range value هو أقصى قيمة للخرج ويساوي 20 ملي أمبير أو 15 بي اس اي. ومعانا تجربة عملية. الأدوات المستخدمة: بريد بورت، مصدر جهد 5 فولت دي سي، مجموعة من المقاومات، ديجيتال مالتي ميتر. ومعنا تجربة عملية هنتكلم فيها عن الترانسميتر أو المرسل، وهنستخدم فيها دايرة اسمها ويتستون بريدج. الدايرة دي دايرة بسيطة جدا، متكون من 3 مقاومات بالإضافة إلى السنسور، وغالبا بيكون ستيرين جيج، واحنا هنستغنى عنه، هنستعوضه بمقاومة متغيرة. ادي R1 R2 R3. هنستخدم معانا مجموعة مقاومات بالإضافة إلى بريد بورد، ديجيتال مالتي ميتر، مصدر جهد 5 فولت دي سي. وهنبدأ التجربة بتاعتنا. هنحرك السنسور وهنشوف الخارج. كده ظبطنا الزيرو بتاع الجهاز اللي هو 4 ملي أمبير. وهنبدأ نطلع تاني نشوف السبان اللي هي المفروض 20 ملي أمبير. طبعا معانا المقاومتين R2 و R3، ممكن نستخدمهم في ضبط الزيرو والسبان، اللي هو أقصى قيمة للخارج اللي هي بتكون 20 ملي أمبير، وأدنى قيمة للخارج اللي هي الزيرو اللي هي بتكون 4 ملي أمبير. طيب احنا هنعمل تجربة بسيطة جدا على الخارج، ان احنا هنخلي الخارج بتاعنا 0 ملي أمبير وهنشوف.
وكده احنا وصلنا للزيرو ملي امبير، واضطريت ان انا ازود مقاومات عشان اوصل للقيمة دي. ودلوقتي هنقطع السلك. فصلنا السلك خالص، مفيش اي خرج. هنرجع نرجع تاني. نسيبنا الرقم ده عشان يبقى فيه اي حاجة تظهر بس. شلنا الكابل تاني اهو، مفيش اي استجابة، مفيش اي حاجة. كده اقدر افرق ونرجع الدايرة تاني لوضعها الطبيعي، تشتغل من 4 ل 20 ملي امبير. دي مقاومة عشان الزيرو اللي هنخليه 4 ملي امبير، هنظبط منها الزيرو. كده الزيرو تمام. هنطلع بالسنسور. ده اقصى قيمة للخارج، المفروض نخلي الاسبان بتاعتنا 20 ملي امبير. ودي قيمة تقريبية يعني، وليست قيمة شغل يعني. هنغير بالسنسور عشان نشوف الخارج بيتغير معانا ولا لا. 4 ل20. ودي كانت فكرة الترانسميتر أو المرسل بكل بساطة. بتمنى تكون الحلقة عجبتكم، وإلى اللقاء في الحلقة القادمة إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.